اهلا، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح، تكونوا بخير. Bon، سيت اليوم ندير شوية ménage باش حموه الدم يمشي في رجلي. لا اله الا الله محمد رسول الله. لحقت ال stage الوحش تبان ليا. اي اي اي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح، تكونوا بخير. انا ça va الحمد لله. عباكم les messages اللي راهم يلحقوني لهنا تاع ساره، est-ce que بديتي توجدي؟ حنا des futures mamans، واش نديرو واش ما ندير؟ ما نعرفش اكثر منكم باش نقول ما نعرف لا منين تبدا لا منين تخلص. وباش نزيد نصارحكم، باش نزيد نشوكيكم، مازال ما وجدت حتى حاجة وما درت حتى حاجة. شريت برك الكابا تاع ال bébé، انا ما عنديش، مازال ما شريت والو. زينب حبيبتي راهي في la Turquie، قالت لي دوك نسي نخطف لك كاش عفايس، دوك يجيب لي نشوف واش جابت لي باش ما نزيدش نشري، مانيش حابة نكثر ونهبل وكاع هذوك العفايس parce que يكبروا les bébés apparemment rapidement، هكذا نصحوني. Mais واش لازم يكون واش ما لازمش يكون، نديرو réunion في العائلة ونديرو la liste. وزيدوا نتوما راني حابة تمدوا لي l'expérience تاعكم، وشنو هم الحاجات essentielles شغل اللي لازم يكونوا، وحاجات ما عندهمش معنى مانيش حابة شغل نشري باش نشري. وزيد شغل كي جوزت بزاف شغل grossesse بزاف صعيبة فوق ما نتوما تتخيلوا، ما حبيتش نستبق الاحداث ونستبق الامور، راكو فاهميني. جو شديت روحي ال maximum، خليت حتى الحالة تثبت والحالة تمشي وكلش، باش قلت دوكا c'est le moment لازم نبدا. ومن بعد تكلت شوية في الدار باش نكملها وكلش. كنت حاصله في les draps، شريت شوفوا كومونديت من عند شحال من با، شريت محوانت، ما طحتش في des draps شابين، وكاين اللي دغلوني. كاين اللي دغلوني بزاف، و c'est pour ça كنت كي نفرش كاش دغيا ولا تدخلي ساره طاقينا la page، ما نحبش parce que c'était pas à la hauteur. واخيرا لقيت des draps شابين enfin. drap ما كان عندي زوج، كنت نبدل بيناتهم، كانش vraiment عندي parce que القدم خلاص، قلت قدام و6 سنين يا الحبيبه، ونفرش ونغسل ونعاود، c'est bon، قالوا fixe. لقيت عند Fabi Literie. شوفوا هاد la page، غارديوها غارديوها غارديوها، ما تقولوا لي والو، parce que عندهم واحد les draps يهبلوا يهبلوا يهبلوا، بزاف شابين. دوك شوية نوري لكم واحد فرشتو مقبل. Alors هاد ال drap من عند Fabi Literie، غارديو l'adresse parce que enfin طحت في adresse مليحة تاع les draps. وقلت لكم بلي راني نقلب، و à chaque fois تشوفوني فرشت drap تقولوا لي ساره طاقينا la page، منين la page؟ شوفوا، شريتهم بدراهمي وما عجبتنيش la finition وما حبيتش نطاقي لكم شكون، باش هكا شغل لحقت وين finition ماشي مليحه، خدمة عيانه. واخيرا لحقت وين لقيت وحده تخدم حاجات بزاف شابين. ال tissu تاع les draps تاعها، عندها plusieurs tissus، هدايا تهبل، la qualité تاعو بزاف بزاف شباب. والحاجة la plus importante، كي عطات لها les mesures تاع البونك تاعي، قلت لها بلي كبير وال matelas عالية وكلش. شوفوا كيفاش هو طايح ال drap عليه، وشوفوا باش نوريكم الخدمة المليحه، la finition تاع الخياطه. شوفوا la finition تاع الخياطه، شوفوا لي هنايا la housse، شوفوا la housse لهنايا كيفاش راهي طمت لي كامل ال matelas تاعي، و pourtant عريضه. قلت لها بلي راني عريضة وخايفة برك ما تخرجيها لي سوا سوا في les mesures. قالت لي عطيني وما تكسريش راسك. كيما كان الحال، انا كان عندي problème كبير مع اللي شريتهم كاع، نعطي لهم les mesures، ال drap ما يجينيش هكا محدول طايح، ما يجيش فيه كيما عطيت لهم، ولا la housse دائما صغيرة على ال matelas، دائما هذا هو المشكل. يعطيك الصحة وغارديو هاد l'adresse parce que واخيرا واخيرا لقيت لكم adresse بزاف بزاف شابه، وانا حنولي vraiment cliente fidèle عندهم. وعندهم les modèles ما يخلاصوش، soit تاع les tissus، soit في les couleurs، soit في كل حاجه، même les descentes de lit عندها. انا خيرت هادو باش يولموا la chambre، كومونديت من عندها هادو تاع الكوزينة وال salle de bain، وعندهم السرابت en plus، كانت دايرة pack spécial و des prix spécial في السرابت، بزاف شابين يهبلوا. شوفوا déjà كيفاش يجي كلش bien présenté هكا، même تقدروا تغارديو les boîtes الا ما عندكمش l'espace، تولوا كي تغسلوهم تطويوهم لداخل. شوف شوفوا ال tissu، انا هبلني غير ال tissu. تدخلوا عندها la page تحيروا واش تخيروا، تحيروا تحيروا، تخدم كلش sur mesure وب tissu اللي حبيتوه، la qualité اللي حبيتوها، كلش. شوفوا هذا ثاني la couleur شحال شابه، وشوفوا لي هذا في ال rose. ال rose شفت باللي فيهم des plaids، نسيت ما كومونديتش ال plaid. كي شفتو من بعد عندها في la page يخرج بزاف شباب الفو مع هذا ال rose. تما العرايس اللي راكو حابين تبدلوا، شوفوا راح تشكروني وتقولوا لي ميرسي ساره على هاد le bon plan، super super bon plan. قلت لكم عندها تاني les descentes de lit هذوك اللي يحطوهم في الكوزينه، les tapis، السرابت، كلش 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 ما شاء الله. À part ça تانيت قلت بالك ومن بعد تيك نكوموندي drap genre كيما تاعي تاع ال bébé، tu vois، باش كي نخرج من la clinique هادوك. وكاين اللي قالوا لي بزاف ساره attention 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 تلبسي demi-manches ولا ما تدفيش روحك مليح كي تخرجي من la clinique، لازم تلبسي حاجة خشينه malgré لي يلحق عليك الصيف. وفي الدار كي تخرجي هذيك la semaine si ما تلبسيش demi-manches وكامل. قالوا لي malgré تكون سخانه الموت، بصح قالوا لي الريح تاع النفاس واعر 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 بزاف، اللي استهزاو بزاف اللي استهزاو وجابوها في صحتهم. انا انسانه ناخذ بالنصيحه، ما نكذبش عليكم، ما نديرش لا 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 لا، انا نسمع يا اختي نسمع، ما نكذبش. تقولوا لي لبسي manches longues لبس manches longues، لبسي col roulé لبس col roulé، normal. انا نصحوني برك وخاطيكم. كي نقولوا femme enceinte نقولوا femme بطبوطه بطبيطو، ما يسلكها غير جبيبات شابين. Alors My Secret، حبيت نقول لك merci beaucoup، يعطيك الصحة على الجبات، جباتها بزاف بزاف شابين. هادوما c'est une création disponible غير عندها، غير هي اللي تبيعهم. بزاف شابين، tissu شباب، les couleurs شابين، les motifs شابين. هنايا يجي مفتوح شويه، تما تقدروا تلبسوا معاه un bustier من الداخل. ولا كاين هديه في الغوج، كاين هديه في الفوشيا، شحال شابه في الفوشيا. وقالت لي chaque 15 jours عندي collection جديده. هديه في ال noir ثاني، حبيتها في ال noir grave، حبيتها في ال noir، ما عنديش جبه noir. وهذه في le rose، هذه تاع عروسه، هكا تقدري تلبسيها ولا حاجة خفيفة هكذايا، بزاف شابين، maquillage léger، يهبلوا يهبلوا. Merci beaucoup beaucoup beaucoup. Disponible عندها ودير la livraison partout. والان سيداتي سادتي، في انتظار نصائحكن القيمه، نروح للعشاء. يعني جيعانة، يعني ما نكتبش صح، ناكل حاجة خفيفه. الكولا فكروني كي ننسى هكا ونتحمس شوية ريحه. لا لا، هديه، يا يما يا يما يا يما يا يما، اجمل وافضل واحسن واروع وامثل واكمل parfum à petit prix سيتو في حياتي، حياتي سيتو. وانا شوفوا كي نقول لكم انا parfum، je suis addicte collectionneuse، ويكم la collection تاعي ما تخلاش تاع les parfums. Mais هذا نقول لكم ال prix تشوكاو، تكملوه. لن ابيع ولن اقول. نروح ندير العشاء، تهلاو في روحكم.